L'enregistrement. اهلا وسهلا Appuyez pour بكم، ان activer. شاء الله عيدكم مبروك من جديد. تلقاو الفيديو متاعنا نتاع العيد التحفونة على اليوتيوب، وتلقاوه des مقاطع على التيك توك، الانستغرام، فيسبوك، دودو فلاور. اليوم ان شاء الله نصلي على النبي، باش نعملوا مع بعضنا كيما العادة والعوايد وكيما استانسنا كل المرقة. عام. طيب. باش نعملوا المريقه نتاعنا وباش نطيبوا زاده ملوخيه، وكان كتب باش نعملوا شوية طاجين كان سهل ربي وكفينا الوقت ان شاء الله. على السلامه. على السلامة يا سوير. ايوه. عياتي ديك اللحمة. بسم الله. ايدك جعتني. ياخذ شيء. هكسب الزيت ساعة. هذه. شوي. بسم الله. تو الزيت كثرش. هذه نزيدو نحطو. مش هكا، مش هكا. هذه منها. مثلك مثلك. هاي. لحم علوش شرها. ما شاء الله، حط. لحم. نزيدو واحدة اخرى من المرقه. حطي هذيك الحمى، سلي عنك، خلي مخي هكا. ميلهانو برشا برشا ان شاء الله. ما شاء الله، هكا هو. هاكم الملوخية. باش نفوحوهم ان شاء الله مع بعضنا. صلي على النبي. هاكو البصل، مش نحطوا لها البصل. هاي حطي، نحط البصل. بس حط البصل ها. بسم الله، سلي عنك. البصل كان مثلج راهو هكا قطعته تاع معاكم الجردة بكري. متاعنا. تاع الجردة. شاء الله، ما شاء الله. والله ريحته مش normal بالقوة البصل. يهبل. هذا سلي حويجتنا عنك. بتاع الجردة كل طلع سميح ما شاء الله. هذايا باش نفوحوه الملوخية ان شاء الله، تو تشوفوا مع بعضنا. شوية ثوم وتابل وكرويه، شوية ملح ملحيته، شوية فلفل اكحل وشوية رند. هذا تو يشكشك الطريف، خليه يشكشك شوية ما شاء الله، ومن بعد نفوحوه. ونجيبوا له شوية ماء سخون ونبداو نفوحوه. تو هذا كانوا نظرة باش تحطوا عليه الملوخية. سلي عني. اي حطها. او الفحم نتاعك يجي ما تمشيش غادي هذوك محاول حل حكوك وحضرهم. محلولي. بالدبشك بخلتي لي على الدبشك، كل شيء دبشك بالواحد راه صاي. استنى لحظة لحظه، من عندك. صاي، حط هذاك. اي. شد حل الدجاج الاحمر هذا يرد بعد رجلك. لا ما تنساش، استنى. هكا هو. ناكلكم حلوين. هات هات. من حلوين ناكل. خلاص. ناكل. هاي. حط الطماطم. ميلة، هات هات نهز. مسيش. قداش حطيت لنا؟ من غير صغيرونة راه نزيدو زيدة. حاجة أخرى خلي تجي بنينة شوي. مرقة بنينة. هاي غطي. الطمطومة. غطي الطمطومة. يو. هذه شوية الكركم. هاي حط لها. هذه شوية الفلفل الأكحل. أيوة. هذه شوية الفلفل الأحمر، خاطر كان رمضان وكل زمنا نعملو أقل فلفل أحمر خاطر باش مرضناش كنا صايمين وكل شيء. هاي غطيهم توا المحكوكة. هكا هو. هذه غطي هذه. نجيب لك تو الماء سخون باش تبرق. هاي. لحظة لحظة. خلي خلي تو نغطيهم. نجيب لها الماء السخون ونحركوهم حول الله. فايش تعمل يا سوير؟ أنا نطيب أمي. سعدي ببنيتي. L'enregistrement. Bouton. Appuyez pour activer. تويكا ما شاء الله شككت المريقة متاعنا البنينة ما شاء الله. أيا ميم. بعد شوية. من ريحه مصلي على النبي. يا ربي يبارك ويا ربي يزيد. ما تنساوش خيتكم في les j'aime وفي les commentaires على page اليوتيوب. نحبكم تعملوا مشاهده باهيه ومزيانه للقناة متاعنا. تلتحقوا بينا على انستغرام، فيسبوك، تيك توك، دودو فلاور. اهلا وسهلا بالجميع. ان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنوا، ان شاء الله تكونوا في عيد مبارك، وان شاء الله انتم زاد تكونوا فرحانين ومصلي على النبي ومنورين دياركم بالخير والخمير. ميمتي عالسلامة يا عالسلامة يا ميمتي. سوير. ايش تعمل؟ ولبك الطاولة تخضهيش. المريقة بنينة. أمينة حتى Message. فرحة شاء Topnet. تو بنات تتمنى أيا لكم عيد غطوها مبارك تبيك. وكل عام غطوها وأنتم خليها بخير. مفوحة مريقلة من أعاده نفسها. الله عليكم بالصحة نفصوا كبد والسعادة الحمص والبركة. ونرجعوا لكم بعد. يجي تو فوح هذيا. هيا ما شاء الله. أي. بسم الله. هذه تو الملوخية نتاع سوير بعد يديك. أي. هذا الزيت ها، بسم الله الرحمن الرحيم. تو صبينا الزيت، ها صبينا لها بزيت. ملوخية تحب الزيت. باهي. هاي. خليه يسخن الزيت شوي. هي déjà بكري حطيتها على الغاز. ميلا ميلا. الطنجرة القدرة الفخار تشد السخانة برشا. بكري حطيت على الواحد، قلت على الغاز على كيف الكبد. تحط الملوخية ميتي؟ هاني صبيتها. ما شاء الله. 100 جرام ولا أكثر. 100 جرام. هكا ما شاء الله. ما شاء الله. احنا عندنا الملوخية ان شاء الله نصورها لكم المرة الجاية، نرحيوها نصورها. الملوخية بتاع الجردة كده صورناها لكم بتاع الجردة. نخلوها تتقلى شوية هذه الملوخية، ونرجع إن شاء الله نفوحوها ونفوحوا. اي فوح فوح من بعضه. نفوحوا، نرجع نفوحوا إن شاء الله مع بعضنا اللحم. هاي حل الحكوك وفوح اللحم. هاي هذايا كركم شد. حطوا لها. هاك الكركم. هذا اللحم تاع الملوخية. باش نفوحوه نخلوه يرتاح شوية مادام تقلات الملوخية bien، خاطر ما نحطوش احنا تو هذا الفلفل الأحمر. خاطر نحطو شوية هني وشوية في مغرفة صغيرة زي مش كلها برشا. هي كان حاجة مسكرة نحب. فما حكة برك مسكرة، استنى لحظة لحظة. ما نحطش برشا فلفل أكحل. تهز برشا هذه المغرفة. إيه، هذاك الفلفل الأكحل. ما شاء الله. إيه. هذايا شنو حطيت؟ الكركم، فلفل أكحل، الأحمر. فلفل الأحمر، ونزيد اللحم. مش حلو الفلفل الأحمر. حطيت فلفل أحمر. حل حل شوية، نحط لها شوية طماطم. شوية. هيك بسيتك، هيك بسيتك. حلوة. شوية. حط مغرفة صغيرة، نكتة خاطر هيك بسيتك، هيك نحطو. بسيتك. كاويز يكفيها. الملوخية ما تحبش برشا طماطم. بعد هذه باش نزيدوه الثوم اللحم إن شاء الله. مالا مالا ثوم وطرف تابل. شوية تابل. هذا تو مريقل، نحط له شوية ملح وكهو. إيه، هذا باش نمرقوا الهدية عشان ما تتحرق لنا، خاطر الفخار يشد السخانة برشا راهو. باش نصب لها الماء. بسم الله. هذا ما يسخون بعد شوي. إن شاء الله. صلي على النبي. خاطر هي تشد السخانة الفخار، خفت عليها الحقيقة، قلت تحرق ليش الملوخية، فهمت علاش؟ Message, Tintel, vous avez manqué 2 appels du 95 984 323 le 20 03 à 17h51. غير تغلي شوي من بعد نزيد نمرق لها. L'enregistrement. عاوني نسوي تفصص في الحمص. Appuyez pour المرقة. activer. ميلا. هاي فصل الحمص شنو نرمي ولا الوحدة؟ هاونا وراك وراك قدم وهني. بنتي عروسها تزين، صلي على النبي، ما شاء الله على بنيتي سهير، تعاون في ميمتها وتطيب، هي طيبت الملوخية والمرقة وتفسخ الحمص. انتم ما تنساوش باش تشجعونا على قناتنا، قناة اليوتيوب. رانا عملنا لكم فيديو مزيان الاجواء العيد، وهذا فطور العيد. نحب تشجيعكم الكبير وقلوبكم الباهية، هي اللي تشجعنا وهي اللي تخلينا نعملوا حاجات مزيانة وبنينة وتقليدية، وعايداتنا وعوايدنا التونسية الساحلية البنينة مع ميمتي. L'enregistrement. Bouton. Appuyez pour activer. صلي على النبي، الدنيا كلها ما شاء الله ما شاء الله. ونيجي تو باش ترمي كعبة الحمص نتاع المرقة. صلي على النبي. أميمتي المريقة شفتي تحلها لي، خنفوح لك الملوخية. المريقة هذه يجي فيها الزبيب ولا ما يجيش؟ شنو خلينا فيها احنا؟ الحمص واللحم. لا ما يجيش الزبيب. ايوه والله ما يجي. علاش؟ ما يجيش خاطر تحب تحط يجي ما فيها الواحد، هي فيها كل الحمص. تحب تحط فيها الزبيب مرقة حلوة تجي الحمص. هذه هي الملوخية، خاطر احنا فوحنا اللحم. بسم الله. هي الطماطم، سكام الطماطم. ما نحبش الطماطم الا هيك، مش شعرة كيكا. لا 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 والله نحبها الطماطم هيك الوهل كذا نحبها. بس هذايا التابل والثوم شوية باش نحطو في اللحم، شوية في الملوخية. هذا التابل هذايا في الملوخية. بنتي الملوخية مرقت لها مرقة مريقلة توصيبة وما عادش. ميلة ميلة، وكان نحط لها أكثر من كيكة تفيض لي باللحم، خاطر اللحم برشا. إيه بس تو هذه الملوخية مريقلة هاني تغلي روحها. باهي نجيو للواحد الملحة اللي صبيت بكر، كان الملحة هذا تبلو الثوم. ما شاء الله من ريحة. لا ما فاح ملح جديد. أمينتي بعد تحط لها وريقات رند. باهي تو بعد خلطوه. باهي تو باش نعمله؟ باش نرمي الحمص. باش نرمي الحمص ما شاء الله بعد يديك على النار. هذا الحمص ديك المريقة ناقصة حتى شيء تو. يعني كريم فلفل أخضر. تو كي نجيو نرميو اللحم في الملوخية نوريهولكم تو سي ديك المرقة تغلى على روحها نتلقاو على الطاولة. أما الملوخية تو كاش نرمي اللحم هكا هو. هاني مش نقدي نسكرها. هذاك اللحم انا مفوح تو من بعد ندخل بعضه بالمغرفة. Arrêtez l'enregistrement. هيا ميمتي كمل لنا. Appuyez pour activer. بسم الله نصلي على النبي. هذا شنو هو ميمتي تو؟ هذا هذاك بطاطا. ايوه واللحم مقلته في الزيت. طيب اللحم وبطاطا. اللحم وبطاطا. طيب وهذا فرماج. فرماج طوابع. هذايا شو اسمه هو الحكة نسيتها. Crème fraîche. Crème fraîche. وهذايا واحدة جبن râpé، هذيك عظيمة. ايوه مش تحط له أخرى. هكا شوية فلك حشي. شوية فلك حلو وشوية كركم. هات نحلك. حطيت الكركم حطيت. الكبار. حطيت الكبار. كان شوية المعدنوس من بعد تو نزيدوها. نسيت باش نحمي الجردة ولا ما نطلع بعد نحي. ما شاء الله. هذا العظم. حطيت لك crème fraîche. حطيت كل شيء. بسم الله. صلي على النبي ما شاء الله. حطيت العظيمة المصروفة. حطيت كان ناقصة نزيدها. خرجت لنا الطاجين بنين ما شاء الله. وانتم ما تنسوش باش تشجعوا خيتكم على قناة اليوتيوب سهير فحل، راهي مشاهدتكم هي المفيدة لينا وهي اللي تشجعنا. نحبكم برشا. اذا كان جاي قدامكم اول مرة الفيديو نتاع خيتكم سهير، ما تنسوش باش تعملوا لنا ربي متابعه و j'aime للقناة، like. نحبكم برشا. او اذا عجبتكم بارتاجيو لنا الفيديو. Merci beaucoup للناس الكل، ربي يعطيكم ما تتمنيو. كلمة ما شاء الله من عندكم في ال commentaire احلى حاجة، احلى حاجة على قلبي ومنتوريكم الغالية العزيزة. وما تنسوش باش تشجعونا على التيك توك، الانستغرام، الفيسبوك. تو باش ترمي اللحم للملوخيه اي سهير. ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وخلتي شوية ايواش. اي هاتك اللحيمه. ما شاء الله بكري تغلي الملوخية. طيب. الفحم وحده ما شاء الله. ولا هذه تو اللحم. بسم الله الرحمن الرحيم. هات نشد لك الصحة. صبت شيشة وين طول صبت رايف. بسم الله. الحمد لله. ما شاء الله على الثوم. الملوخية البنينة. كثوم وكلفاح. توا نرمينا اللحم، خليها تغلي، كان وفى عليها العافية تو نزيدها، نزيدها الفحم بعد. ومن باش تحط لنا توا حطيت حليت الفوم، باش نمشي نجيب الطاجين نحط فيه هكا. تا باش نزيدو كعبة ضمة، نزيدو كعبة، نزيدو كعبة. هاي نتلاقاو على الطاولة إن شاء الله. Arrêtez l'enregistrement. هاي منيتي ما شاء الله ما شاء الله على الطويلة مصلي على النبي، Volume du ربي flux يبارك. du système اللهم réglé sur صل وسلم 0%. وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آله وصحبه أجمعين في العالمين، إنك أنت الحميد المجيد. الحمد لله يا ربي على نعمة ربي. هذا غدانا وعشينا انتهى العيد، فرحتنا فرحة الناس الكل، إن شاء الله الكل تكونوا فرحانين وسعداء بمتابعتنا للقناة متاعنا وتشجيعكم لينا، هو رسمينا هو اللي باش يخلينا نفرح ونتشجع ونفرح برشا، وندعي لكم بالخير لما نلقى كومنتاتكم الحلوة وجميلكم وبارتاجيتكم للفيديو نتاعي. اليوتيوب سهير بحال، تيك توك، الانستغرام، فيسبوك، دودو فلاور. صلي على النبي. اليوم ميمتي فرحتنا، عملتنا مرقه بنينه وملوخيه هاي تغلي زاده على الكانون ما شاء الله. ترى برا ميمتي vite fait ورينا الملوخية. عندنا جريه ميمتي على الكانون حطيت عليه البريد. هذه الملوخية. Arrêtez l'enregistrement. Bouton. Appuyez pour activer. ترى ذوقنا دجاجه سلطة ميمتي، شنو سلطة؟ سلطة مشوية. أو الخبز. بسم الله. سلطة بنة، يعطيك الصحة ميمتي. صح عليك. شوتينا على الكانون هذا. لا. روعة. أعطينا شيشة طاجين. تشهدون الصحة. وبنها، يعطيك الصحة. لا لا فيش. هذا الطاجين ما شاء الله. مبنها. طاجين. اعطيني شاشة صغيرة. روعة. دي نعم. دي مش normal بالفعل. طاجين جي نتاعها تاع السنة والعادة. والله روعة. كان نتاع عرس والله العظيم. بنين بنين. امك صنفة اسمع. مبنها حسن. قال لي حتى اللحم طاب بالقدي على الكانون. روعة روعة الحقيقة. ممتي فما كويس منها. نجيب لك بس. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. ان شاء الله عجبتكم الطاولة البنينه نتاعنا التحفونه المزيانه. ما شاء الله مزيانه مزيانه في تقديمي الحاجات والفيديوهاتي، وميمتي ربي خلاها هي اللي ديما تعاون فيا باش نصور باش نعمل كل شيء. الحمد لله على نعمة ربي، يا ربي ليك الحمد، ديما عوض علينا بالخيرات الكل. ان شاء الله قسمكم دوما زاد مجري، ان شاء الله طواولكم مملوءة بالخير، وان شاء الله عيد مبارك على الجميع. الله امين. بسم الله. أيوة نقول لكم سلامة. ما شاء الله. جات بنينه بنينه السلطة مشوية. على الاخر. نذوق شوية طاجين. جاي يهبل والله ما روعه جي. بدك جيب الحق نتاع السنة والله الحقيقة ما عادش نكثر يعني الفرماج فيه وكل ال fromage râpé وكل شوية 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 يجي خيره ويجي خفيف ما شاء الله. باي باي. شيء طيبة، عيد مبارك على الجميع.